بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. في آخر سنة تقريبا ما كان حتى موضوع رياضي في العالم خدا بعد سياسي وأمني وإعلامي بحال ملف منتخب إيران لكرة القدم وكأس العالم 2026. الموضوع بدا رياضي عادي، ولكن مع الوقت دخلت فيه الحرب والعقوبات والحرس الثوري وحتى العلاقات بين الولايات المتحدة وإيران. قبل ما ندخلوا في التفاصيل الجديدة خاصنا نرجعوا للبداية باش نفهموا علاش الموضوع تعقد بهذا الشكل. إيران كانت من أوائل المنتخبات اللي ضمنت التأهل لكأس العالم 2026، وكان مفروض تلعب جميع مباريات دور المجموعات داخل أمريكا ضد منتخبات بحال منتخب مصر لكرة القدم ومنتخب بلجيكا لكرة القدم ومنتخب نيوزيلندا لكرة القدم ضمن المجموعة السابعة. من بعد إعلان جدول البطولة بداو التساؤلات: كيفاش منتخب إيران غادي يدخل لأمريكا أصلاً وسط العقوبات والتوتر السياسي الكبير بين البلدين، خصوصاً أن أمريكا كتعتبر الحرس الثوري الإيراني منظمة إرهابية، وعدد من لاعبي المنتخب الإيراني داروا الخدمة العسكرية الإجبارية في وحدات مرتبطة بالحرس الثوري. من هنا بدات المخاوف داخل الاتحاد الإيراني حول إمكانية منع بعض اللاعبين من دخول أمريكا. ومن بعد في آخر فبراير اللي فات المنطقة دخلت في توتر عسكري كبير من بعد الضربات الأمريكية والإسرائيلية على إيران، وهذا الشيء خلى الموضوع يكبر أكثر. ولا السؤال الحقيقي: واش إيران أصلاً غادي تشارك في كأس العالم إلا استمر التوتر السياسي والعسكري؟ بداو يخرجوا سيناريوهات كثيرة، منها إمكانية منع إيران من المشاركة أو نقل مباريات المنتخب الإيراني من أمريكا إلى كندا أو المكسيك. ولكن وسط هذه الضجة كاملة الفيفا بقت كتأكد أن إيران غادي تشارك عادي، وأن الرياضة ما خاصهاش تدخل في السياسة. الأزمة زادت تعقد الشهر اللي فات ملي رئيس الاتحاد الإيراني مهدي تاج كان غادي يحضر مؤتمر ديال الفيفا في مدينة فانكوفر، ولكن تمنع من دخول البلاد والطائرة ديالو ترفضات بسبب منصب سابق كان شاغله في الحرس الثوري. واليوم وصلنا لمرحلة خطيرة، حيث رئيس الاتحاد الإيراني قال قبل ساعات أن التلاعب من المنتخب ما خداش التأشيرة الأمريكية لحد الآن، وأضاف أن الإجراءات الأمريكية بطيئة بزاف، وأن المنتخب غادي يدير معسكر تدريبي في تركيا لمدة حوالي 15 يوم على أمل تحل أزمة التأشيرات خلال هذه الفترة. وزاد أكد باللي المنتخب الإيراني ضيف عند الفيفا وماشي ضيف عند أمريكا. وهنا الناس بدات كتسول: واش أمريكا فعلا تقدر ترفض تأشيرات المنتخب الإيراني؟ وإذا وقع هذا الشيء شنو غادي يوقع لمشاركة إيران في المونديال؟ وفي وسط هذا الغموض كامل إيران فاجأت الجميع بلائحة شروط باش تشارك في كأس العالم. الاتحاد الإيراني كشف على 10 شروط، من أبرزها إصدار تأشيرات لجميع اللاعبين والطاقم التقني والإعلاميين والجماهير، عدم استجواب اللاعبين في المطارات، توفير حماية مشددة للفريق في الفنادق والملاعب والطرق، احترام العلم الإيراني والنشيد الوطني، منع أي أسئلة أو تعليقات سياسية للمنتخب خلال البطولة، والاكتفاء بالأسئلة الرياضية فقط. ولحد الآن ما كاين حتى رد رسمي واضح، لا من الفيفا لا من الجانب الأمريكي ولا من أي جهة مسؤولة، وحتى إيران ما وضحت شنو غادي دير إلا ما تنفذوش هاد الشروط.